بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. وأني أرحب بكم في لقائنا الأسبوعي نلتقي كل يوم جمعة في مثل هذا المكان حتى نقرأ شيئا من حديث النبي صلى الله عليه وسلم. ونحن نقرأ من صحيح البخاري ومن كتاب الزكاة ووصلنا ولله الحمد باب أو ما قال البخاري باب مما أو ما يستخرج من البحر. اليوم درسنا سيتكلم عن الخارج من الأرض بحرا كان أو أرضا. ما حكمه؟ هناك أشياء تخرج من البحر وهناك أشياء تخرج من الأرض، وما يخرج من الأرض قد يكون بجهد الإنسان من حديد ونفط وغير ذلك، وقد يخرج من الأرض من غير ما جهد كالكنز. فنريد أن نعرف ما حكم هذه الأشياء وكيف تخرج. نسأل الله سبحانه وتعالى العون. تفضل. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب ما يستخرج من البحر. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: ليس العنبر بركاز، هو شيء دسره البحر. وقال الحسن في العنبر واللؤلؤ الخمس، فإنما جعل النبي صلى الله عليه وسلم في الركاز الخمس، ليس في الذي يصاب في الماء. وقال الليث: حدثني جعفر بن ربيعة عن عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا من بني إسرائيل سأل بعض بني إسرائيل بأن يسلفه 1000 دينار، فدفعها إليه، فخرج في البحر فلم يجد مركبا، فأخذ خشبة فنقرها فأدخل فيها 1000 دينار فرمى بها في البحر، فخرج الرجل الذي كان أسلفه فإذا بالخشبة فأخذها لأهله حطبا، فذكر الحديث، فلما نشرها وجد الماء. نعم، كما سمعتم قال باب ما يستخرج من البحر، وأتى بأثر لابن عباس رضي الله عنهما: ليس العنبر بركاز، هو شيء دسره البحر. الآن جتنا مصطلحات جديدة، عندنا كلمة ركاز، عندنا كلمة دسره دفعه، لفظه، اللي نقول حنا شيء لايف يعني طالع برا البحر كذي. طيب، هنا الركاز، خلونا نعرف ما هو الركاز. الركاز يقال ركز الرمح، يعني دق رأسه في الأرض، ركزه حتى ثبت، هذا ركزه. وأيضا تجدون في سورة مريم: أو تسمع لهم ركزا، صح؟ صوت الخفي. الركز هو كما قال أهل العلم ما ارتكز من الأرض من الذهب والفضة وسائر الجوهر. ما ارتكز في الأرض من الذهب والفضة وسائر الجوهر. ولكن انتبه، هناك قيد مهم في الركاز، وهو أنه من دفن الجاهلية. إذا اصطلاحا الركاز هو ما ارتكز من الأرض من الذهب والفضة وسائر الجواهر من دفن الجاهلية. أنت قاعد تحفر بيتك ولا يطلع لك هالكنز،
تشوف كتبة عليه إلا وين من قبل الإسلام. هذا ركاز، هذا هو الركاز. قال الألباني في رسالة له: هو شرعا دفين الجاهلية ولا يختص بالنقدين، لأن بعض العلماء قال هو يختص بالذهب والفضة. الصحيح قول الجمهور في الركاز ذهب، فضة، جواهر، اللي يصير. لكن ما الجهد الذي بذلته فيه أنت؟ أنت حفرت لقيته، جبت عمال، حفرت مدري إيش، بذلت، ما سوى. يعني إخراجه سهل. هل إخراجه كإخراج مثلا الحديد من الأرض، ولا الحديد يريد عمال ويريد حفر ويريد؟ لذلك قال أهل العلم: ما سهل إخراجه كثر الأخذ به، كثر الأخذ منه كإخراج حق لله عز وجل. فهذا يؤخذ منه إيش؟ الخمس، يخمس. أنت لقيته في أرضك، لقيته في أرض موات، تملكه، أنت تملكه، لكن نأخذ منك الخمس، نأخذ منك الخمس. والركاز يقول أهل العلم ملك لواجده لأنه أحق به، وذلك لفعل عمر وعلي رضي الله عنهما، فإنهما دفعا باقي الركاز لواجده. خذوا منا الخمس وقالوا له خذ 4 أخماس، هذا ملكك. ويخرج واجده خمسه، هذا قلنا. وليس له نصاب، ليس له نصاب، فيزكى قليله وكثيره. ما تشوف في نصاب تقول هذا أنت طلع لك، تطلع الخمس ماله. ويخرج زكاته الإمام أو اللي وجده، ووقت إخراجه من حين العثور عليه، يعني ما تنتظر فيه الحول، من حين العثور عليه. مصرفه يكون لمصالح المسلمين العامة، ولا يخص بالأقسام الثمانية، ولا يخص بالأقسام الثمانية. الإمام يرسل في مصالح الناس، في مصالح الناس. الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى يقول: أنت ممكن فعلا تأخذ الخمس وهو في مصالح المسلمين لا مصارف الزكاة. يقول: وإذا أردنا الاحتياط، الآن الكلام كله في الخمس، إذا أردنا الاحتياط نقول أخرجه مخرج الخمس الذي للفيء من حيث الكمية، يعني ما تطلع 2.5%، طلع 5 احتياطا. هذا طيب، لأنه أصلا هو ركاز وأنت ما بذلت فيه جهد. طيب، لكن بالنسبة إذا تبي الاحتياط لا تطلع في كل الناس، طلع في مصارف الزكاة. هذا للشيخ ابن عثيمين هذا. وإلا الأصل قول الجمهور إيش؟ يعطى ولي الأمر يتصرف فيه، لذلك يستفيد منه الغني والفقير. الخمس هذا خمس الركاز ما هو في الفقراء والمساكين وإلى آخر الآية، لا، ممكن في مصالح المسلمين، ممكن غني يستفيد، ممكن غني يستفيد، لأن في مصالح المسلمين. شيخ ابن عثيمين يقول: تريد الاحتياط، خلى في المساكين، طلع الأغنياء منه. طيب، أيضا يعني هذا لأنه ورد الركاز هنا حتى نكون دقيق. نرجع لما يستخرج من البحر. إذا اندسره دفعه. إذا هذا اللي يتكلم عنه احنا، ما خرج من البحر هذا اللي دفع البحر وانت لقيته، أو غصت له وطلعت لولو، أو عنبر شفت تلايث وجمعته. غالي ولا مو غالي؟ غالي، في فلوس.
كله ملكك وليس عليه شيء من الزكاة. هذا قول الجمهور. تبهم ما خرج من البحر. ليش؟ هذا مثل صيد السمك، لأنه أصلا هو زرع اللؤلؤ، زرع إيش؟ زرع البحر، والعنبر يقال من السمك يخرج، من حوت هذا أو غيره، في أكثر من قول، لكن هو من البحر مثل ما تسمجه. لكن إذا كان عروض تجارة، حولت أنت إلى عروض تجارة، عليه زكاة ولا ما عليه؟ انتبه. فهنا نكون فهمنا ايش الآن ما خرج من البحر كيف نتصرف به. هو ملكك ما عليه شيء إلا إذا تحول عروض تجارة. هذا قول الجمهور. لكن البخاري جاب لنا حديث غريب وحديث مشهور في بني إسرائيل. واحد يحق الثاني قال له سلفني 1000 دينار، قال له من يشهد لي؟ قال ما عندي شهود. منو كذا؟ قال الله يشهد علينا والله كفيني. اختصر القصة بس للوقت. قال خلاص هذه 1000 بعد وكلت الله سبحانه، شهدت الله سبحانه وتعالى، بقول لك أنا يجيب شهود إنسان، اثنينهم طيبين. قال له هذه 1000 موعدك يوم الفلاني. سافر هذا في البحر، قضى حاجته، ملتزم بالموعد، يبي سفينة ترده، ماكو. خذ خشبة حفرها، حط فيها 1000 دينار وتوكل على الله عز وجل أن الله يقضي حاجته بأن يوفي وعده بالموعد. قطها في البحر. هذا شنو التوكل اللي عنده هذا الإنسان هذا؟ تسويها بوهي، تسويها قطها بدينار ولا اللي عليك، لا والله خلها بعدين يعذرني ان انا تاخرت، ماكو سفينه. المهم ما طول، قطها في البحر. هذاك في الجانب الاخر خرج على الموعد، يبي له بالموعد ما ياله، ولا الخشبه اللي خرجت هذه خذها حطر البيت. لما فتح حوله فيها 1000 دينار وفيها الكتاب اللي كتبه هذا، كتب كتابه إن والله أنا كذا وهذه كذا لفلان، حتى لو لقاها واحد ما له خص. لكن الله وين حطها؟ حطها في صاحب الدين. الآن احنا شنو على قولة القائل، احنا ايش دخلنا في الموضوع؟ احنا موضوعنا ما دسره البحر الآن. من يخرج لي وجه الشاهد في الحديث؟ وجه الشاهد في الحديث على قضيتنا يا أخواني يا شباب، شيبا كنتم أم شبابا. وجه الشاهد كله شباب إن شاء الله اللي موجودين. أبو أحمد تفضل. وجه الشاهد من الحديث. وأنا ما أدري يعني هو المقصود ولا لا، بس أقصد أن الشيء اللي الآن أنت جاك من البحر، هذا رزق من الله. نعم. لك. بس إن الفرق إن هنا مثلا هذا لقى شيء ومعاه كتاب حق فلان مثلا. فهنا إذا أنت الآن عرفت صاحبه وهو المقصود. ولكن إذا غير كذي فهو تكون أنت تملكه. اي نعم، هو شاف خشبة وأخذها ملكها، وهذا على دين وعلى طاعة. فالشرع على قول بأن شرع من قبلنا شرع لنا. فإذا هذا أخذ من البحر شيئا فملكه، خشبا يستفيد منه في بيته. مع أنه ممكن هذا الخشب يكون إيش؟ من سفينة، من كذا متكسرة أو غارقة أو كذا، ما هي في ملكه. لكن لما انقطع ملك صاحبها الأول أصبحت ملكا لإيش؟ لصاحبها الجديد العاثر عليها. فمن هذا الباب البخاري جاب لنا هذا الحديث أن ما خرج من البحر فوجدته وأخذته فهو يدخل إيش؟ في ملكك، يدخل في ملكك. وفي نهاية هذا لو كتب كتاب موجود. لأن في نهاية القصة أنه جاب 1000 مرة ثانية، مو على أساس أنه ما لقاه، أنه ما حد لقاه، يعني ضاعت. على أساس أنه أخذ 1000 وما 1000، وما ذكر لأن لا الله العالم كاتب كتاب. كاتب كتاب وراح له، قال يمكن ما وصل له. هو راح له لأنه يقول ما أضمن أنا أنه واصل له، فراح على كل. إذا احنا الآن هذا أول حكم شو اسمه ما خرج من البحر عرفنا. طيب الذي بعده يا فارس. فقال المصنف رحمه الله تعالى: باب في الركاز الخمس. وقال مالك وابن إدريس: الركاز دفن الجاهلية، في قليله وكثيره الخمس، وليس المعدن بركاز.
وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في المعدن جبار وفي الركاز الخمس. بس قلج درسنا اليوم شوي. قلج يعني شنو قلج؟ صعب. في صعوبة شوي. فلازم الآن عندنا دخل المصطلح جديد المعدن، ودخل عندنا جبار. المعدن جبار شنو يعني؟ نبي نعرف. الركاز خذيناه، والركاز قلنا في ايش؟ الخمس. الآن المعدن شنو؟ وين يطلع؟ يطلع من الأرض. بس أول لابد نعرفه. المعدن قال أهل العلم هي مادة عضوية توجد في الطبيعة لها تركيب كيميائي. درسنا بالكيمياء أن المعدن الفلاني الرمز الفلاني على الرمز الفلاني يصبح الفلاني، يعني تكوين كيميائي طبيعي من خلق الله عز وجل، مثل الذهب، مثل الحديد، مثل الصفر، مثل الزئبق، مثل هذا، مثل البترول إلى آخره. هذه كلها إيش؟ معادن من الأرض. طيب هذا المعدن ما الذي يجب فيه؟ يجب فيه كما يجب في الزكاة. إذا بلغ النصاب 20 مثقالا من الذهب أو 200 درهم من الفضة. ليش فرقنا عنا عن الركاز؟ ليش؟ الركاز جاك بسهولة ما بذلت فيه. مثل ما سقت السماء إيش؟ كم شيخ كم ما سقت السماء؟ كم؟ عشر. وما سقته السواني الخمس. ليش أقل؟ لا ما سقت السواني. ها؟ أقل. أقل إيه؟ أقل. ليش؟ لأن هذا بذلت فيه كلفة ومؤنة وتعبت فيه. الآن نرجع لمسألتنا. المعدن مو حفرت ولقيته، لا. كم الآن البترول يبذلون فيه حتى يطلع؟ ها؟ واللي ينقبون عن الذهب كم يتعب وكم يبذل وهذا حتى يطلع شوية ذهب. فهذا قالوا له نخفف عليك، ناخذ منك 2.5%. 2.5%. إذا زكاة المعدن الخارج ذهب فضة إلى كزكاة المال. الذهب مو طالع من الأرض، زكاته كم؟ 2.5%. والفضة كذلك، وكذلك الحديد، وكذلك هذا. فهذا هو الفرق بين الركاز وبين المعدن. وفيه ربع العشر لما في إخراجه من الكلفة والمؤنة، يعني التعب. انزين، أنا بندخلكم في الخلافات العلماء، لكن نعطيكم الشيء السهل. انزين، طبعا ذكر هو الآن الحديث الذي في الباب. أكمل؟ إيه كمل. لا مو تكمل اللي قلناه، لكن هو الحديث. أيضا؟ لا الحديث 1000 اللي بعده. أوكي. حديث أبي هريرة. لا عندي عبد الله يوسف. قال العجماء جبار. تحت. كمل. حديث 1499. إيه حدثني عبد الله يوسف. اي كمل. اي عدل. قال حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وعن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العجماء جبار، والبئر جبار، والمعدن جبار، وفي الركاز خمس. طيب ليش فرقنا بين المعدن والركاز؟ لأن النبي فرق، صح؟ فرق بينهم. وقال العجماء جبار. شنو يعني العجماء؟ البهيمة عجماء، بهيمة. إذا أنت هادها بالليل ما ربطها، ملكك هي، وراحت عاثت فسادا في زرع الناس، أنت ضامن. معناته في هذه الحالة العجماء ليست جبار. شنو جبار يعني؟ العجماء جبار يعني هدر، يعني اللي أتلفته ما لديه. إذا كانت قتلت إنسان مثلا ما لديه، لأن أنت ما تحمل مسؤوليتها، هو جاي بطريقها، هي مربوطة ويا عندها وضربتها، تضمن؟ أنت مالكها تضمن؟ ما تضمن. هدار. العجماء إيش؟
جبار. انت هي برابطينها انت عندها يا ابن الحلال، صح؟ لكن اذا انت مو رابطها وراحت لاثت وكلت زرع فلان وزرع علان طول الليل، تقول جبار؟ تيجي تقول لهم والله قال النبي عليه الصلاه والسلام العجماء جبار، ولا لا يبا انت هذا بزرع الناس او بالشارع. ها؟ او بالشارع. فجبار اذا كان ليس من صاحبها تقصير او تغرير، او يعني مثلا هو ماسك او راكب عليها ناقه، راكب عليها هو وراحت ضربت فلان، انت الجامعه بيدك، فهني ما هي هدر، ما هي جبار، يضمن. فهذه القاعده في الموضوع. كالمال الذي ليس فيه حرص. ايه؟ اقول قياسا على المال الذي ليس فيه حرص. ليس فيه حرص، ايه؟ اي انت ما حرسته، ما اقطع فيه، ما يقطع فيه، ما يقطع فيه. عدل؟ اي نعم. اي؟ فالان اذا العجماء جبار وضحت، اللي بعدها البئر جبار. انا بحفر بير في ملكي وجبت عامل ووفرت له كل الاحترازات وطاح ومات، اضمنه؟ ما اضمنه، جبار. لكن لو شافوا الناس المتخصصين ان البئر متهدم وانت جبت المسكين وخليته كذا ولا احتياطات ولا كل شيء، جبار؟ مو جبار، البئر مو جبار يبا، انت مقصر او حافره بطريق الناس، صح؟ فهذه القاعده. هذه الثانيه، البئر والمعدن جبار. انا قاعد احفر انقب عن معدن ذهب فضه اللي يكون، نفس القصه. اذا انا تقصير مني فما هو جبار. اما اذا كان كل حتى البنيان، حتى اذا جبت الان انت تبني بيتك الان وموفر كل الامور الامنيه، يعني الامان، وطاح مسكين من فوق، ما تضمنه، الشريعه ما تضمنه، جبار. لكن اذا كان والله لا والله يا المتخصص ولقى احبالك محترئه انت حاطها والكذا والمساله لا يبغى مسكين وقف والحبل مهتري، تقول جبار؟ لا مو جبار. فهذا ان شاء الله هذا ايضا معنى والمعدن جبار وفي الركاز الخمس. شوف، والمعدن جبار وفي الركاز الخمس، فرق النبي بين المعدن وبين عليه الصلاه والسلام وبين الركاز. معدن هذا طلعه بمؤنه وتعب وكلفه ومال، فعليه ما على الزكاه اللي هو 2.5%. اما الركاز الذي اتى بشيء يعني سهل ويعني فعليه الخمس، عليه الخمس. مثل الغنائم. الغنائم، نعم، الغنيمة تخمس، وهي كما قال الله سبحانه وتعالى: واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين. يأخذ الخمس، خمس. والفيء في الاصطلاح اسم لما لم يوجف عليه خيل ولا ركاب، يعني أتى لولي الأمر مو من قتالنا، احنا ما جمعنا ورحنا قاتلنا حتى نقول احنا نبي معاك الغنيمة، هذا فيء. فهذا أيضا لولي الأمر وليس لقول الله سبحانه: وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب، فليس فهو فيء. والفيء تعرفون معاد الشيء، يعني الفيء من يقول لي الفرق بين الظل والفيء؟ الظل له معنى، الفيء يعني فائدة. الفيء هو الظل بعد الزوال، بعد أن تزول الشمس شو يصير الظل هذا؟ شو نسميه؟ يفيء، فعادة. إنما في الشروق هذا ظل، شوف شطوله بعدين يرجع، فلما تروح الزوال يصبح فيء، يصبح فيئا. إذا هنا الآن عرفنا طبعا العجماء، وهذا الحديث أيضا عرفناه. الآن نأتي إلى آخر حديث الآن عرفنا الركاز، وعرفنا ما يخرج من البحر،
وعرفنا ما يخرج من الأرض من المعادن، وعرفنا حكم كل واحد من هذه الأمور ولله الحمد. آخر حديث نختم به الباب الذي بعده يا أبو فارس. قال باب قول الله تعالى والعاملين عليها ومحاسبة المصدقين. المصدقين يعني المصدقين المصدق هو يا جماعة، المصدق هو الذي بعثه ولي الأمر يأخذ الزكاة، يأخذ الزكاة، هذا المصدق. ومحاسبة المصدقين مع الإمام. قال حدثنا يوسف بن موسى حدثنا أبو أسامة أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه عن أبي حميد الساعدي قال استعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا من الأسد. من الأسدي. لا بالسين، من الأسدي. إيه على صدقة. رجلا من الأسد على صدقات بني سليم يدعى ابن اللتبية. نعم. فلما جاء حاسبه. نعم، هذا الحديث طويل وهنا قد اختصره البخاري رحمه الله تعالى. طبعا هذا الحديث يشير إلى مصرف من مصارف الزكاة وهم العاملين عليها. العامل على الزكاة هو الذي ينصبه ولي الأمر لجمعها، لأخذها والمحافظة عليها وتصريفها، 3 وظائف. أنا قاصد أوقف عشان ننتبه إلى وظيفة إلى كيف نفهم من هو العامل على الزكاة. العامل على الزكاة له ولاية، منصب من ولي الأمر. لذلك الله سبحانه قال عبر العاملين إيش؟ عليها وليس فيها. من العاملين فيها؟ أنا الآن جمعت إبل الصدقة وجبت ناس تحلبها وناس تنظفها وناس يعني توكلها وناس تحرسها، 20-30 عامل. هذا لا عاملين عليها ولا فيها؟ فيها. هذا ما يستحقون زكاة. نجي نقول والله هذا عامل على الزكاة، هاي كلها قبل الصدقة ولا لا قاعد يشتغل؟ لا يبقى هذا عامل فيها، ليس هو العامل عليها. العامل عليها نصبه ولي الأمر ل3 أمور: يجمع، يحفظ، ويصرف. حتى نعرف له ولاية من ولي الأمر، له ولاية على هذا المال، مؤتمن على هذا المال، له وظيفة محددة، ويحاسب. النبي صلى الله عليه وسلم بعث هذا الرجل يدعى عبد الله ابن اللتبية يجمع الزكاة، فلما أتى رجع ذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال هذا لكم وهذا أهدي لي. غضب النبي عليه الصلاة والسلام، غضب، فقام قال ما بال أحدكم، أو قال ما بال رجل نستعمله على عمل فيرجع فيقول هذا لكم وهذا أهدي إلي، ألا جلس في بيت أبيه وأمه فينظر ماذا يهدى له؟ توبيخ هذا ولا مو توبيخ؟ توبيخ شديد. يعني روح اجلس في بيت أبوك وأمك، شوف يهدون لك ولا ما أهدوك إلا لأنك منصب من قبل ولي الأمر. انتبه. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم هدايا العمال إيش؟ غلول. لما تكون في وظيفتك حتى هذا اللي يعطيك هذه ما ادري شنو هذه الهدايا، هذه هدايا بسيطه، قول له لا حبيبي انا ما دام قاعد على هالكرسي لو والله ببيتي ما جبتها لي انت، ولا موظفينك تزهلقون عندك انت مدير ولا وكيل. هذه شفناها، موظفين ترى بعضهم خبثه، البعض خبثه، يروزك، يشوف مايتك من اول
ركزة الرمح من أول. إذا قلت له هي وقبلتها قال صاحبنا عرفناه، هذا صاحبنا اللي نبيه، يقبل الهدية. ولا أبدا، وإذا كررتها مرة ثانية تشوف شيء ما يسر لك، إذا كررتها مرة ثانية تشوف شيء ما يسر لك، خلاص يعرف. وهو اللي راح يقول حق المندوبين، إذا أنت وظيفتك فيها مندوبين، هو اللي راح يقول للمندوبين ترى هذا مو صاحبكم، احفظوا نفسكم لا يسمعكم كلام يقفكم، ما يقبل الهدية. لأن الهدية في المنصب غلول، رشوة، حرام، زقوم، ما تصح لك، صغيرة ولا كبيرة، الحرام حرام. الدينار اللي تبوقه مثل المليار اللي تبوقه، لا تقول لي ولا أقول لك، لا تستسهل الأمر. وهذا أخذ الهدايا قال هذه لكم وهذه لي، هدية من لا علمهم النبي صلى الله عليه وسلم، قام على المنبر وقال لا، يروح يقعد في بيت أمه وأبوه، شوف يهدون له، ما يهدون له شيء، لا يهدون له شيئا. الآن نبي حنا القائم عليها، هذا القائمون عليها عرفنا حدوده، فأن نسأل أنفسنا لإخواننا الذين هم على الزكوات الآن، أين هم من هذا التعريف للقائم على العامل عليها، العامل عليها، هل هو فعلا من العاملين عليها أم لا، حتى يكون هو في المكان الصحيح الشرعي الصحيح ولا يدخل عليه شيء ما يستحق قد. هذا ما تيسر، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.